بس كده يا حبايبي، وده المشتريات اللي انا اشتريتها رمضان. كل سنه وانتم طيبين، لان حاجتي كلها اتكسرت فكان لازم وكنت مضطره. هو عشان بس مش رمضان، هو عشان احتياج يعني، مش شرط عشان رمضان تشتري حاجات وخلاص يعني، حسب احتياجك او انت ناقصك ايه في البيت. فانا بصراحه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ وحشتوني كتير كتير. يا رب تكونوا بخير. والفيديو ده تقريبا هينزل لكم اول يوم رمضان. عشان انا لسه النهارده ليله وقفه رمضان نزلت اشتريت الحاجات دي. كنت محتاجاها بصراحه، وما عرفتش ان انا انزل اشتريها غير دلوقتي. اشترينا ايه؟ اول حاجه اشتريت سكاكين. سكاكين عندي مبقتش حاميه ومش بعرف انا انزل اخليها اسنها زي ما بيقولوا كده. مش السكاكين ديت جرانيت. تمام. بصراحه عجبتني، حاميه عجبتني. جبت منهم 3. الكوبايات بقى عندي يا جماعه مشكله ان الكوبايات كلها اتكسرت بصراحه، واستحرمت ان انا اخرج بقيت يعني حاجات غاليه وكده. فقلت لا، اجيب حاجات كده تنفعني الفتره ديت، ما تكونش غاليه ولا اطلع حاجه كمان من النيش. لان الحاجه كلها اتكسرت بجد يعني. الحاجات دي بصراحه كانت غاليه قوي ورحت مكسره. جبت الكوبايات ديت للميه وللعصاير. انا بحب الساده، حتى في كاساتي بحب الكريستال. كنت جايبه كاسات كريستال تاني، فطبعا مش هطلعها عشان يبوظوها ولا ريان يكسرها وكده. جبت منهم 6. وجبت ال3 مرات دولت. بصوا عجبوني، شكلهم سيمبل خالص كده، والنقشه بتاعتهم عجبتني. هما حجمهم مش كبير. للشاي برضو انا عندي مجات كده بيضه للشاي بس حجمها اكبر، فديت عشان في ناس بيبقى عايزه شاي مثلا ما يبقاش كتير، او احط للاولاد فيهم برضو عصير. تمام. بس انا اشتريت بس الكوبايات دي، واشتريت دوت للمطبخ للبوتاجاز. بصوا نقشته يا جماعه، عايزه اوريكم النقشه كده حاول تكون واضحه. هو مجروش كده، مش عارفه بيقولوها ايه كده، زي ما في فحم عشان احط ورا البوتاجاز وعلى البوتاجاز. نيجي بقى للكبير. بصراحه يا جماعه الحاجه بتاعتي انا مجوزه فيها كلها يعتبر اتكسرت. الاركوبايركس والاركوبال والبايركس، فاستهلكت منهم كتير قوي. السيرفسات حتى بتاعتهم بقت تتكسر. فبصراحه مش هروح اخد بقى من حاجات النيش. فقلت لا، ومش عايزه اجيب حاجه ازاز. فحاولت ان انا اشوف حاجه تكون كويسه والسعر برضه مهاوي، وما كنتش حابه ان انا اجيب ميلامين. بس يعني اضطريت ان انا انزل واجيب ميلامين. ده طقم ديفا، جبته. تمام. ده بيتحط في الميكرويف. ده السيرفيس بتاعه معاه اللي هو بتاع التوزيع دولت هديه. تمام. هو لونه نبيتي في اسود. دي اول حاجه. بسم الله. افتحه لكم تشوفوا مع بعض، انا اصلا ما فتحتوش فقلت مش هفتحه غير لما اجي كده ايه اتصور يعني الفيديو ونشوفه مع بعض. بصوا شكلهم حلو قوي الاسود. انا هقرب لكم. بصوا الاسود بتاعه واضح، شكله جميل. تمام. دولت بيبقى منهم 6 من الحجم ده. دولت يعتبر تقريبا اطباق للخضروات، الغرف يعني. اهو برضه شكله حلو قوي. طبعا بقى عشان ينفعوكي في رمضان عزومه بتاع، يبقى الحاجه عندي. كمان شكلهم شيك، نعم هم بلاستيك بس بلاستيك نضيف عشان حراري يعني. بيتحط في الميكرويف وبتغلفي فيه، هو بي 5 تقريبا. تمام. بتحط فيه الاكل يعني سخن، ما تقلقيش منه. طبعا كلكم اختلفوا عارفين ديفا. ودولت سلاطين زي دولت بس حجمهم اصغر شويه.
اسود على احمر، نص كده ونص كده. دي بولة كبيرة تنفعنا بقى في السلطة، في الفروت سلطة، تنفعنا في كذا حاجة. حلوة اوي. بصوا يا جماعة شكلها حلو اوي. حاجة بقى دي برضو اطباق. دي برضو تنفع للشوربة للسلطة. بس كده ادي دولت منهم 6، ودولت برضو زيهم 6. والاطباق اللي غرف بقى رز مكرونة، وديت برضو الخضروات، وده السيرفيس بتاعنا، وادي البولة بتاعته. بس ناقص حاجة تاني، ناقص دولت كمان. بس كده يا حبايبي، وده المشتريات اللي انا اشتريتها رمضان. كل سنه وانتم طيبين، لان حاجتي كلها اتكسرت فكان لازم وكنت مضطره. هو عشان بس مش رمضان، هو عشان احتياج يعني، مش شرط عشان رمضان تشتري حاجات وخلاص يعني، حسب احتياجك او انت ناقصك ايه في البيت. فانا بصراحه كنت محتاجه ان انا اجيب اطباق، عشان انا الاطباق بتاعتي كلها ازاز واتكسرت. فانا كنت حتى مش عايزه ان انا اجيب ازاز، كنت حابه ان انا اجيب حاجه ميلامين كده تكون نوعها كويس، علشان خاطر ايه استخدمها، ما بقاش افضل كل شويه اجيب والحاجه تتكسر والكلام ده. بس كده، يا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم. ما تنسونيش عجبكم الفيديو اشتراك ولايك وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. احلى فانز واحلى جمهور قالت حنين فن. بقول لكم حنين فن. حنين شن. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي حبايب قلبي. كمان بعد ما صورت لكم الفيديو الحاجه اللي انا جبتها، لقيت زوجي النهارده جاي وجاب لي، انا كنت محتاجه الطواجن ديت. بصوا جابها لي بصراحه، ربنا يرزقه كتر خيره. كنت انا عايزه ده كبير، ده الحجم الكبير. هما كمان حجمهم مش باين قوي في دوت يعني. تعملي فيه برام رز، طاجن ورق العنب، ممكن في الكبير، في الصغير او في الاكبر حسب بقى يعني، لو لوحدك لو عزومه كده. وديت اللي هي بتبقى صينيه تمام. برضو تعملي فيها كذا حاجه، ممكن تعملي مكرونه بشاميل، هنعمل مع بعض ان شاء الله. بس كده فقلت حبيت اوريكم بقى جوزي جابها لي كمان مع بقيه المشتريات بتاعتي.